بسم الله الرحمن الرحيم. فجعت وفجع محبو الأدب والشعر، وفجعت حبيبته الزرقاء. فجعنا جميعا بفقد أخ عزيز وصديق مقدر وأديب يشار إليه بالبنان. منذ عدة عقود فجعت برحيل أخي وصديقي وزميلي في العمل لسنوات طويلة، حمودة زلوم الشاعر والأديب والباحث. عرفته فعرفت فيه طيب المعشر ودماثة الخلق ولطف المعاملة ورقة الكلمة وأناقة الهندام. تزاملنا في مدرسة محمد بن القاسم، فكان نعم المعلم المخلص في عمله، المحب لمهنته ورسالته، العاشق لوطنه، المتشبث بمكارم الأخلاق. كان حريصا أن يبث في طلابه عالي الهمم، يعلمهم القيم المثلى ويحثهم لطلب المعالي والسعي نحو قمم النجاح. ولطالما جلسنا سوية نتبادل الرأي فيما نكتب. كان ناقدا صادقا وباحثا جادا، كان يتقبل النقد بهدوء، كان صاحب روح مرحة مطمئنة يسعدنا بابتسامته التي لا تفارق شفتيه. لم أره يوما يشكو ظرفا أو يندب حظا، ولم أسمع منه تأففا أو مشيا بنميمة أو غيبة. أحب الزرقاء التي وصفها بالمدينة المتألقة المتوهجة بألق التاريخ، المعطرة بأريج الذكريات. أحب الزرقاء التي قال عنها في كتابه الزرقاء ماضيها وحاضرها أنها المدينة الساحرة التي فتنت عقول الباحثين، رحالة ومسافرين، شعراء وكتابا وفنانين. أحب الزرقاء التي تستمد شموخها من صفاء الصحراء وجبال البلقاء، والتي تمتد كقصيدة اكتسبت إيقاعها من خرير نهرها. أحب الزرقاء المدينة الفريدة بسكانها، تركيبة جميلة أشبه ما تكون بلوحة فسيفساء. أحب الزرقاء مدينة الجندي والعامل موظف، وقال فيها الكثير. قال: لمعت في الساح سيوف شبيبي، فاهتزت طربا، صهلت خيل وتنادى الفرسان، ولبست أثواب الحرب وثارت غضبا. قال فيها: زرقاء أحبك، أعشق دفلى واديك، يا لؤلؤة الوطن ويا سارية البسطاء. كنت حريصا بعد انتقالي للعمل في سلطنة عمان أن أزوره، مستمتعا بحديث الذكريات وقصص الأصدقاء. يجمعنا اللقاء على مائدة الشعر ومائدة الأدب. وكم سررت حين أهداني كتابه الزرقاء ماضيها وحاضرها، الصادر سنة 1993، موشحا بأرق العبارات وبخط يده الجميل الأخ الشاعر سمير عبد الصمد. مع التحيات، أهديك كتابي الزرقاء، المدينة التي جمعت بيننا على المحبة والوداد. واسلم لأخيك، مرصعة بتوقيعه الجميل. وأقول: يا الزرقاء، كيف يطيب لك النوم وعاشقك ترجل عن صهوة حصانه، وهو بكامل عنفوانه لم يمنعه المرض
من العزف والغناء لمعشوقته القائل فيها: يا الزرقاء بوحي بالحب تثور جراحي، بوحي بالعشق تهب رياحي، فأنا يا سيدة الزرقاء العطر الضوء على أبوابك ألقيت سلاحي. نعم، لا بد للفارس الشاعر الأديب أن يلقي سلاحه، والمرحوم حمودة زلوم ظل مرفوع الرأس كالنسر في شاهق القمم، لم تثن عزمه الجراح. يا الزرقاء إياك إياك ثم إياك أن تنسي عاشقك، فنحن لن ننساه. تعازينا للزرقاء وأهلها ولأسرة الفقيد وأبنائه ومحبوه، وإنا لله وإنا إليه راجعون. رحمك الله يا صديقي حمودة زلوم.